أهلا بيكم في قناة كرشدير. معاكم بسام، وفي فيديو النهاردة هنعرف أسباب رعشة واهتزاز المحرك أثناء الطاف أو التقطيع والتنتيش اللي بيحصل أثناء المشي، وخاصة على السرعات البطيئة. حصل قبل كده وانت مشغل العربية وواقف قدام المحرك لقيته بيهتز بشكل غير منتظم؟ طيب ليه بيحصل كده؟ في الحقيقة الأسباب اللي تخلي المحرك يهتز ويبرجل ويكون في عدم استقرار في دورات وصوت المحرك كتير جدا، زي مثلا مشكلة في خط إمداد البنزين، بداية من طرمبة البنزين وسدد فلتر البنزين إلخ. وزي مثلا عدم توصيل كابل الأرض بشكل جيد لجسم المحرك. وزي كمان مشكلة في واحد من حساسات السيارة، واللي من أشهرها حساس الماب أو حساس الهواء، واللي مسؤول عن قياس نسبة تدفق الهواء قبل دخوله للمحرك. فهنا الأسباب كتير، ومعظمها بيظهر عند الكشف بجهاز الأعطال. ولكن في سبب مشهور جدا جدا وبيحصل كتير، وبيكون سببه مجهول شوية وبيحير ناس كتير، وهو الميس فاير. لما نلاقي رعشة واهتزاز في المحرك ونروح نكشف أعطال، وتلاقي الفني يقولك في عندك مسفاير في غرفة رقم 1 أو 2 أو 3 أو 4 أو أكتر من غرفة في وقت واحد، هنا بقى بتبدأ رحلة الفحص واكتشاف السبب. تعال بقى هقولك في الفيديو ده خطوات تعملها هتخليك تكتشف سبب المسفاير بنفسك وبسهولة جدا. دلوقتي هنشوف نموذج مع بعض ونقسم غرف المحرك ل4 غرف مستقلة. وبالمناسبة دايما غرف المحرك ال4 سلندر في 95% من السيارات بتكون بنفس الترقيم 1 2 3 4، ودايما الترقيم بيبدأ من جنب سير الكتينة أو سير التقسيمة الخاص بالمحرك. يعني الغرفة رقم 1 هي أول غرفة جنب سير الكتينة، والغرفة رقم 4 هي آخر غرفة في المحرك من الناحية التانية. ويا ريت حضرتك تتحملني لو كنت بقول تفاصيل انت تعرفها، ولكن في ناس كتير غيرك فعلا ما يعرفوش التفاصيل دي. المهم، تعالوا بقى نقسم المحرك ل4 غرف، وخلينا ناخد الغرفة رقم 1 كمثال، واللي هنقوله عليها هينطبق على باقي الغرف بالظبط. ايه بقى موجود في الغرفة رقم 1 معانا؟ موجود سلك البوجيه، وبعد كده موجود بعد منه في منظومة الإشعال البوجيه نفسه أو شمعة الاحتراق زي ما حضرتك شايف كده. وكنا عملنا أكتر من فيديو قبل كده عن شمعات الاحتراق، أنواعها والفرق ما بينها وأعراض تلفها وعمرها الافتراضي وإزاي تغيرها بنفسك. كل الفيديوهات دي هتلاقيني سايبها لك في صندوق الوصف أسفل الفيديو. المهم، في إيه عندنا كمان غير سلك البوجيه والبوجيه نفسه؟ في رشاش الوقود أو بخاخ الوقود، زي ما حضرتك شايف كده بيبقى عندنا في الغرفة رقم 1 بخاخ وقود وبوجيه وسلك البوجيه. دلوقتي حضرتك أنا كشفت عطال وظهر إن عندي مسفاير أو خلل في الحريق في الغرفة رقم 1، وده مسبب لي رعشة واهتزاز في المحرك وتنتيش وتقطيع أثناء المشي، وكمان أحيانا ضعف في العزم. زي ما قلنا من لحظات، كل غرفة محرك بتحتوي على أجزاء كتير، ذكرنا منهم 3. يا ترى المشكلة من أي قطعة فيهم؟ أول حاجة هنعملها هنبدل سلك البوجيه رقم 1 بسلك تاني خارجي نفس الطول. طب لو ما عنديش سلك احتياطي هعمل ايه؟ هنبدل سلك البوجيه اللي في الغرفة رقم 1 بالسلك اللي في الغرفة رقم 2، لأنه أقرب واحد ليه في الطول، مع مراعاة تبديل أماكنهم كمان في المبينة. ركز معايا هقولك تاني، هنبدأ بسلك البوجيه رقم 1 كسبب من أسباب المسفاير، لأن الجزء ده لو كسر عازل هيهرب كهرباء لجسم المحرك، وأصبحت الكهرباء اللي واصلة للبوجيه ضعيفة جدا، وبالتالي هيترتب عليه حريق ضعيف في الغرفة دي. يبقى زي ما قلنا هنشيل السلك ده ونبدله بأقرب سلك ليه لو ما عندناش سلك تاني نفس الطول احتياطي. وزي ما بدلنا أماكنهم في غرف الحريق هنبدل أماكنهم في المبينة علشان ما نخلفش توقيت الإشعال. وبعد ما نبدل سلك بوجيه الغرفة رقم 1 اللي فيها المسفاير بسلك بوجيه الغرفة رقم 2، هنشغل المحرك تاني ونكشف أعطال. لو لقينا المسفاير اتنقل من غرفة رقم 1 لغرفة رقم 2، يبقى كده العيب من سلك البوجيه، نغيره والموضوع هيتحل تماما. ولو لقينا المسفاير زي ما هو موجود في غرفة رقم 1، يبقى كده العيب مش من سلك البوجيه والسلك سليم، وهنرجع الأسلاك تاني في أماكنهم سواء في غرف الحريق أو مكانهم في المبينة. هنيجي بقى للخطوة اللي بعدها، هنجيب البوجيه رقم 1 ونحطه مكان البوجيه رقم 2، وهنبدل أماكنهم ببعض،
لأن المسفاير بيحصل نتيجة حريق ضعيف، فالأسباب اللي احنا هنقولها دي واللي بدأناها بسلك البوجيه لما يقطع أو يهرب كهرباء وبيخلي الحريق ضعيف، كذلك البوجيه نفسه أو شمعة الاحتراق ينطبق عليها نفس الكلام. لو في مشكلة زي تراكم الكربون أو الزيوت أو حتى كسر في الجسم الخارجي العازل ليه، كل دي أسباب تخلي برضو الحريق ضعيف وبالتالي يحصل مسفاير. علشان بس تعرف الخطوات اللي احنا بنعملها دي عبارة عن ايه. المهم، بدلنا البوجيه رقم 1 بالبوجيه رقم 2، وبعد ما كشفنا أعطال لقينا إن المسفاير اتنقل من الغرفة رقم 1 للغرفة رقم 2. يبقى كده السبب في المسفاير هو البوجيه أو شمعة الاحتراق. ولكن لو لسه المسفاير موجود في الغرفة رقم 1، يبقى كده البوجيه سليم والمشكلة مش منه، وبكده هنستبعد سلك البوجيه والبوجيه نفسه، وكده منظومة الإشعال بريئة من المشكلة دي تماما. نيجي بقى للخطوة اللي بعدها، وهي فحص منظومة حقن الوقود، واللي بتبدأ هنا بالبخاخ أو اللي بنسميه الرشاش، واللي هنعمله كالآتي. هنجيب البخاخ رقم 1 ونحطه مكان البخاخ رقم 2. هنبدل أماكنهم زي ما عملنا مع أسلاك البوجيهات والبوجيهات نفسها. وبعد تبديل أماكن البخاخات بين الغرفة رقم 1 و2، هنشغل المحرك ونكشف أعطال. لو لقينا المسفاير اتنقل من الغرفة رقم 1 للغرفة رقم 2، يبقى كده السبب في المسفاير أو رعشة واهتزاز المحرك هو البخاخ. ولكن لو لسه المسفاير موجود زي ما هو في الغرفة رقم 1، يبقى كده البخاخ كمان سليم. وبالمناسبة، كنا عملنا فيديو قبل كده عن فك البخاخات بشكل عملي وتنظيفها وكمان قياس الفيش الخاصة بيها. هسيب لك اللينك في صندوق الوصف أسفل الفيديو. طيب دلوقتي حضرتك أنا بدلت كل حاجة ممكن تتبدل في الغرفة رقم 1 اللي فيها المشكلة بكل حاجة في الغرفة رقم 2 اللي ما فيهاش المشكلة، وبرضه مازال المسفاير أو المشكلة موجودة في غرفة رقم 1، وكده المشكلة ما اتحلتش. هنعمل إيه كمان؟ هقول لحضرتك إن في أسباب تانية ولكن خبيثة شوية، وبالمناسبة متكررة وبتحصل كتير. وزي ما شفنا سلك البوجيه اللي بيوصل كهرباء للبوجيه علشان يخرج الشرارة، هنفحص برضو فيشة البخاخ رقم 1، لأن البخاخ ممكن يكون سليم بس الفيشة هي اللي تالفة وبتقطع كهرباء ومش بتشغل البخاخ بانتظام. طيب والفحص ده هيحصل ازاي؟ عن طريق اننا هنقيس فيشة البخاخ بالافوميتر ونتأكد من وصول الكهرباء ليها. وما ننساش ضروري جدا جدا نحرك الفيشة اثناء القياس نشوفها بتفصل معانا وبترجع تاني ولا لا، لان احيانا بيكون في قطع في السلك او الضفيرة. وده انا كنت عملته في فيديو منفصل، هسيب لك اللينك بتاعه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. طيب في حالة إن الفيشة طلعت سليمة والبخاخ سليم والبوجيه سليم والسلك كمان سليم، يبقى في إيه عندنا تاني ممكن يكون سبب مشكلة رعشة واهتزاز المحرك؟ في عندنا بقى المحرك نفسه. وعايز أفكر حضرتك تاني إن أسباب رعشة واهتزاز المحرك كتير وبتظهر واضحة باسم المشكلة على جهاز كشف الأعطال، ولكن أنا هنا بشرح لك أشهر الأسباب واللي بتعمل مشاكل كتير ومش بتكون واضحة باسم معين على جهاز كشف الأعطال. بيكون بس المشكلة ظاهرة عبارة عن مسفاير في غرفة رقم 1 أو 2 أو 3 أو 4، وأسبابها اللي ذكرناها ولسه هنكملها. نيجي بقى للمحرك نفسه. ازاي بيكون المحرك نفسه سبب في حدوث مسفاير او رعشة واهتزاز في المحرك؟ هنا بقى السبب بيكون لا اما المحرك خالف تقسيمة، ودي بتبقى نادرة شوية لان المحرك مش بيخلف تقسيمة من تلقاء نفسه، ولكن ده وارد جدا لما بنعمل شغل في المحرك ويتفك سير التقسيمة. وكنت عملت فيديو قبل كده عن ازاي تعرف ان المحرك عندك خالف تقسيمة، هسيب لك اللينك بتاعه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. طيب في ايه كمان غير ان يكون المحرك خالف تقسيمة؟ في عندنا البلوف او الصبابات، والصباب ده بيفتح ويقفل زي ما حضرتك هتشوف دلوقتي. عندنا كل غرفة بيكون فيها 4 صبابات على حسب تصميم المحرك، 2 لدخول الهواء للمحرك و2 لخروج العادم من المحرك. صباب الهواء بيفتح علشان يدخل هواء للمحرك وبيقفل تاني، وصباب العادم كذلك بيفتح علشان يسمح بخروج العادم من المحرك ويقفل تاني. أي صباب في دول لما بيجي يقفل، لو القاعدة بتاعته عليها كربون مش بيقفل بشكل كامل وبيفضل جزء منه مفتوح، وده ممكن يهرب كبس المحرك ويعمل برجلة ولخبطة في توقيت الإشعال، اللي طبعا بيعمل رعشة واهتزاز في المحرك. طيب غير مشاكل الصبابات أو البلوف وكمان التقسيمة، في إيه كمان في المحرك نفسه ممكن يتسبب في حدوث المسفير؟ في جوان وش السلندر،
والجوان ده بيكون ما بين رأس المحرك أو وش السلندر والشورت بلوك أو الجزء السفلي من المحرك. وده لما بيحصل فيه تلف أو قطع في جزء ما بين غرفتين حريق بيهرب كبس الغرفتين على بعض. وأحيانا بيحصل اشتعال مبكر في غرفة بسبب الضغط أو الكبس اللي اتنقل ليها من الغرفة المجاورة ليها، وده طبعا بسبب تلف جوان وش السلندر ما بين الغرفتين. وده كنا عملنا عنه أكتر من فيديو قبل كده لأعراض تلفه وإزاي نحافظ عليه من التلف. هسيب لك لينكات الفيديوهات دي كلها في صندوق الوصف أسفل الفيديو. آخر سبب معانا لحدوث مسفاير، وهو في الحقيقة نادر جدا جدا، هو وجود خلل في كنترول السيارة، وإن الكنترول أصبح غير قادر على ضبط توقيت وزاوية الإشعال في غرف المحرك، وبالتالي حدوث مسفاير وعدم استقرار في دورات المحرك. وبكده نكون غطينا تقريبا كل أسباب حدوث رعشة واهتزاز في المحرك بسبب وجود مسفاير. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشترك في القناة لو أول مرة تشوفنا، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد. أشوفكم الفيديو الجاي. سلام.